السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وعام دراسة سعيدة عليكم وعلى أولادكم أجمعين. معايا هنا حرف الألف زي ما انتم شايفينه كده. طبعا كثير منا ما بيعرفش يعمل يعني ايه نشاط مدرسي، خصوصا لما يكون المنهج الجديد بتاع الدراسة اللي هم زي كده بيبقى المعلمة تطلب من ولي الأمر أو من التلميذ إن هو يجيب كراسة رسم ويعمل نشاط مدرسي على الحروف العربية أو الأرقام الإنجليزية، أو مثلا اي بي، أو مثلا نشاط ديني. زي ما انتم شايفين كده آليات الأنشطة المدرسية بتتركز في السنة الأولى من الدراسة. دوت بالنظام الجديد. فأنا عاوزة أقول لكم بقى هنا أنا هعمل معاكم حرف الألف. زي ما انتوا شايفينه كده. أنا عندي هنا بيت الكلمات يعني من ألف لحد الياء، منها كلمات وأشكالها مثلا بالرسومات والنطق بتاعها. زي ما انتوا شايفين كده. أنا عندي هنا كتاب العربي سنة أولى ابتدائي عام 2023، وعندي هنا كراريس رسم اللي هو النشاط. فهبدأ معاكم هعمل أول نشاط موجود بأول صفحة المدرسة اللي هو حرف الألف. معايا هنا بيت الكلمات ده كتاب قديم، كانت بنتي واخداه في كي جي 2. زي ما انتوا شايفين كده هنا الحروف من الألف لحد الياء. فهبدأ معاكم بقى ان انا هاخد منه او اقص منه الأشكال اللي هي على حرف الألف أو حرف الباء أو حرف التاء، وهعمل منه النشاط. بمعنى إن أنا هجيب كتاب قديم فيه أشكال بالشكل دوت على حرف الألف، وهقص منه الحاجة اللي أنا عاوزاها، أعمل منه النشاط بكل سهولة من غير ما أرسم أو أتعب نفسي فيه. طبعا هنا طبعا في هنا عندنا الألف بيبقى ألف فتح، أرنب، وألف كسر، إي إبرة، وألف ضمة، أذن. زي ما انتوا شايفين كده هنا التشكيل بيختلف بالنطق، وبرضه بنفس الحرف هو الحرف، بس بيختلف من فتح وكسر وضم وسكون. يعني هنا معانا الألف أسد أو ألف أرنب آ بالفتح، وهنا معانا برضو ألف أرنب بالفتح. هنا إيه بالكسر. هنا مثلا عندنا أسنان بالفتح، هنا عندنا أصبع بالكسرة. فطبعا هو الحرف، أو هي مثلا إيه الكلمة بتبدأ بحرف الألف، بس بتختلف في التشكيل. بمعنى لا فتح لا ضم لا كسر لا سكون. فانا هنا هفتح معاكم بقى هنا كتاب العربي والبسم الله. طبعا ده نشاط الميس طالباه من بنتي سنة أولى السنة دي. ربنا ينجح أولادنا أجمعين. معانا هنا بيقول لك هنا إيه عاوزين هنا الحرف الألف، الكلمة التي بها حرف ألف. وهنا طالبين منك الصورة اللي هو إيه صورة التلميذ أو التلميذة. هنا مثلا معانا قال وقالت، هنا مذكر ومؤنث، فبنلون قال وقالت. وهنا مثلا معانا باب، الألف هنا بتتركز بنصف الكلمة. ومعانا طبعا حرف الألف اهو اللي هنعمل عليه ال- النشاط بتاعي النهاردة. طبعا أرنب، وهنا بتركز بفأر بس هتيجي بنص الكلمة. طبعا بطة لأ، مش مكتوبة، دي حرف الباء معروفة. ومثلا قلم او اقلام تبدا بحرف الالف. وهنا طبعا ايه بيقول لك حرف الالف ضع على الايه دائره. وهنا عندنا مثلا الف فتح، هنا ارنب، الف ضم اذن، الف سكون، آه، رأس بتيجي في نص في الكلمة، وألف كسر إبريق. زي ما انتوا شايفين كده بنضع هنا حرف الألف في أول، يعني مثلا بأول حرف. يعني مثلا لو هو مثلا أسد، عندنا الألف في أول إيه الكلمة اللي هو نحط مكانها نقطة. هنا فأر الألف في نصف الكلمة. هنا كأس برضو بنصف الكلمة. هنا رأس، دي نحط دائرة حول حرف الألف. فهنا نحط هنا رأس ألف سكون، ألف ساكنة، ألف فاتحة، ألف ضمة. فبتيجي في كل كلمة بالتشكيل اللي هو بيبقى موضح للكلمة نفسها.
طبعًا معانا هنا الفتح والضم والكسر والسكون، ومعانا هنا بنحط الألف في كل كلمة بس بمعناها أو بالنطق الصحيح لها، يعني مثلًا لو بالضم أو بالسكون أو بالكسرة أو بالفتحة، فبنحطها بالتشكيل اللي هو واضح للكلمة. عندنا بقى هنا الكتاب اللي هو دوّة المستخدم سابقًا لبنتي كان معاها في سنة تانية مثلًا في KG2 زي ما أنتم شايفين كده، فده طبعًا حرف الميم اللي هو الحرف اللي هييجي بعد حرف الألف في الكتاب. أنا هابدأ بقى معاكم هنا أقول بسم الله، وهاعمل معاكم إزاي أعمل نشاط بحرف الألف. سهل جدًا، أي كتاب عندِك أو أي رسمة بتدل فيها أو بتيجي فيها بنطقها حرف الألف، فأنتِ بتقصيها بالمقص، وبعد كده بتلزقيها بكراسة النشاط. هي عبارة عن كراسة رسم، وبتلونيها لو هي مش ملونة، وبتكتبي الألف بتاعتها بالتشكيل الواضح للكلمة زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا هقص الأسد والأرنب والإبرة والأصبع، طبعا معايا المقص، وهبدأ بقى معاكم أقصها. ومعايا هنا برضو ايه الفوم. فطبعا لو مش عارفة تكتبي حرف الألف فبتقصيها بالشكل ده، بتكتبيها بالرصاص بظهر الفوم، وبعد كده بتقصيها وبتشكليها على طول. يعني بنكتب هنا معانا قصيت هنا حرف الألف والهمزة، واحطها بنصف الصفحة بالشكل دوت، وكتبت بقى ايه بنفس اللون اللي هو الفوم اللي هو حرف الألف بأربع الأشكال. يعني مثلا ألف فتح وألف كسر وألف ساكنة وألف ضمة، وحرف الألف باللي هو الفوم بالشكل دوت في نصف الصفحة عشان يدل على حرف الألف بالتشكيل. وفي الصفحة التانية خدت رسمة كده أنا ثبتها يعني لزقتها، وكتبت حواليها الحروف حرف الألف بالتشكيل. وهنا برضو قصيت الأرنب والأسد والأذن والإبرة، ولزقتها هنا بالشمع. وطبعا عندي الألوان لونتها بالشكل دوت، وكتبت الحروف الكلمات اللي بتدل على الكلمة نفسها. يعني مثلا أرنب أسد إبرة أذن، يعني جبت التشكيل معايا وكتبتها مع الحروف. وهنا لزقت الصور بكل سهولة زي ما وضح أمامكم. وهنا بقى هكتب بقى معايا هنا حرف الألف بالألوان. طبعا دي حاجات ايه سهلة جدا وبسيطة. طبعا بتسعد التلميذ، أو بتخلي الذاكرة عنده بتقوى، خصوصا لو هي لسه في كيجي أو مثلا في سنة أولى. دي بتبقى مطلوبة منها لو المعلمة بتهتم بالنشاط المدرسي، ودوك الموضح في الكتب المدرسية اللي هي النظام الجديد، ان هم لازم يعملوا نشاط مدرسي او بيهتموا اكتر بالرسومات زي مثلا اكتشف. دونا عن ذلك ان هم ذكروا الرياضة في كتاب اكتشف، اللي هم بياخدوا اكثر في المشاهد او بالصور، وبيعبروا عنها بالصور اكتر من الكتابة. فانت لو كتبتي مثلا حرف الالف او اي حرف من حروف الابجدية بالشكل دوت، وهتسهليها على بنتك او بابنك، بنفس الوقت هتفرحيه بنشاطه، وطبعا هيبقى مميز. والميس طبعا بتبقى طالباه منه، وده هيفيده برضه بأعمال السنة أو بتقدمه في الدراسة. وبيوضح ليه أن الألف بالتشكيل مختلف في النطق، وبرضه بيبقى مختلف مع الكلمات. يعني الكلمة بيجي فيها ألف فتح زي أرنب وأسد، وألف كسرة زي مثلا إيه هنا زي ما انتم شايفين كده إبريق. ألف ضمة مثلا هنقول مثلا أذن. وهنا ما تنسوش بقى تدوسوا لايك لو انت جديدة او في القناة او اول مرة تشوفي القناة، وتفعلي الجرس. وياريت يعجبكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.